مرحبا guys، كيفكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد، تحدي جديد. معكم جنى، معكم جوان. رجعنا لكم نعمل lunch box للمدرسة. تعالوا اختاروا معنا. قبل ما نعمل لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe. تعالوا معنا. صباح الخير guys، تعالوا نعمل لجنى وجوان احلى lunch box. يلا انا واقف، يلا اختاروا. يلا جوان، ايش حابة في ال lunch box تاعك؟ في مارشميلو، مارشميلو. اختاري يلا. مارشميلو. اختاري شو اللون اللي حبيته؟ ابيض. وايش كمان؟ اخذت blue. Blue. Okay، شو حابة هون ال candy حلوة؟ شو حابة تاخدي؟ خدي حبة، يلا اختاري. حكيت لك الخضرة بدها. اختاري يلا. يلا يلا هيك خلصنا. يلا جوان، جنى دورك. جنى اختاري من المارشميلو، شو حابة لون؟ ابيض. Okay، ايش كمان حابة؟ ولون هذا. وال candy شو حابة تاخدي؟ خلصنا. صحة قلبك. مين بده زبيب؟ انا. انا. مين بده جوز؟ انا. عشان تصيري ذكية تركزي بالامتحان اليوم. يلا حطي هون كم من حبة. وين؟ جوا هاي. وين؟ حطي بهاي. جوان بدك؟ يلا حطي. بدي احط فيها شيء. لا هون عشان نحط اشي تاني. يلا حطي هون هلا الجوز. انا حط. خدي يلا. هيك خلص جوز؟ مين بدها زبيب اسود؟ مو انا. ما بدك؟ Okay هيك خلصنا من هدول. هلا استني، مين بدها كعك؟ لا. جنى، جوان. Okay يلا اختار واحدة من الشوكولاتة جنى. اختاري جوان، يلا يلا اعطيني الشوكولاتة، حطها هون. طيب هلا مين بدها خيار؟ انا. انا. اكيد جوان بتحب الخيار، صح جوان؟ تحبي ايش؟ الخيار. وبدك جزر؟ مين بدها جزر؟ انا. ما بدك جوان؟ انا بدي فاكهة. Okay، مين بدها تفاح؟ انا. اكل صحي. انا. Okay جوان بدها تفاح وخيار، وجنى بدها جزر. خليني اقطعهم. جزر وتفاح. جزر وتفاح. جزر جزر وخيار. Okay هلا بنقشرهم، بنقطعهم، بنحطهم بال lunch box لجنى وجوان. احكي لهم ارجعوا ارجعوا لنا كمان شوي. تعالوا نرجعوا لنا كمان شوي. تعالوا نكمل ترتيب lunch box. يلا تعالوا guys. مين اختار منكم جزر؟ انا. Okay جنى. خيار. بدك خيار؟ بس. خلاص؟ بس بدي خيار. وخيار. جوان شو اخترتي؟ خيار. خيار. وبندورة. وين البندورة؟ ما في. قصدك تفاح. تفاح. ما بدك جزر؟ تدوقي تجربي؟ احط لك قطعتين. طيب ماشي. هلا ضل السندويشة. يلا guys رجعنا هلا نعمل الساندويش مع بعض. جوان ايش بدك؟ وجنى؟ زعتر. مين بدها بالمكبس؟ انا. تنتين؟ تمام. هيك نكون خلصنا الساندويش. وين بدنا نحطها يا جنى جوان؟ جوا شنطة. لا المك بس نكبسها هلا، صح يا جوان؟ هذول وحدة وحدة جوان. وحدة لك وحدة لجوان. هاي. حابة كمان أعمل لك إشي؟ طيب. شكرا. عفوا. شكرا يا ماما. صحة. أنت يا جوان عسانة جوان. هلا بس يكبس نرجع لكم. وهيك خلصنا الساندويش. هلا بدنا نغلفهم ونحطهم بال lunch box بس يبردوا، بنفرجيكم ال lunch box النهائي بعدين، صح؟ صح. يلا هيك خلصنا الساندويش، نحطها بال lunch box. هيك بنكون خلصنا ال lunch box، وهذا شكل ال lunch box النهائي. ومطراتنا. شو رأيكم؟ طبعا المطر، يلا تسكروهم. يلا أنا شكل حلوة يلي كتير لسه. وجوان frozen. يلا توم. أنا بدي أغلقهم. هلا. هاي ماما. okay ماشي. يلا سكر ال lunch box. هلا بدي أغلقها. ما تنسوا المطرات. okay ماما. okay. يلا خدي جنى، خدي المطرة، بدي اياه يخلص كله. حاضر ماما. مش يرجع مليان. أنا بدي أخلصهم. يلا يا جوان. هاتي. لبسته. حلو علي؟ استني، خدي يا جوان. هيك بنكون شو خلصنا؟ خلصنا الفيديو. لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe. bye. كلهم ان شاء الله يكون عجبكم ال lunch box. bye.